It's called ginseng chicken soup. Ginseng chicken soup. Okay, nice. So it has ginseng. اوه، هذا مثل الخشب. Yeah. This is like wood. Yes. وخشب خشب. أول إيه. مرة أشوف خشب. اول مرة خشب نشوفه احنا. بالاكل. خشب بالاكل. إيه. خشب خشب، فعليا خشب. Oh, mushroom. Mushroom. Yeah, like you Wow. can see dried. مساج بالملح. To remove all the stress. Yeah. حتى سالناها انه انت اللي تطبخين ولا هو؟ هي ما كانت، هو اللي همين دا يقول لها شلون طريقتهم بالطبخ وتعلمتها بالطريقة الصحيحه. It's not hot. The sides. Just try. Yeah. Okay. Excuse me, we're hungry too. لازم احنا اللي نقيم عيني. Oui، صحيح. We are the stars. Hello. شو جوعان؟ I'm sorry, I'm hungry. So am I. Okay, wow. Wow، صدق wow، ما احكي لكم الريحة. So good. والله يجنن. اخذت اني هسه دا اتذكرها واني.